السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد، درس جديد، معلومة جديدة كنتمناو تكون مفيدة للإخوان. قبل ما ندخلو في المعلومة الجديدة ولا في الدرس ديال اليوم اللي ما عرفتكمش تكونوا عارفين علاش انه الموضوع ديالو يقدر يكون بان في المينيتري. مي نشكر كاع الناس اللي ساندونا، كاع الناس اللي بارطاجاو معنا لاشين، كاع الناس اللي حبونا وشجعونا وايدونا. فعلنا القناة والحمد لله. دخلنا لإيطاب وحدة أخرى باش نشجعوا القناة باش تولي في احترافية كبيرة. المهم ندوزو موضوع الدرس ديال اليوم غنهضروا على لي ريجيم دو نوتر. كما كتعرفوا وكما طلبوا منا الاخوان في اللايفات اللي دازوا بزاف وفي لي بريفي، كيسولوا على اشنا هما لي ريجيم دي نوتر، اشنا هما انواع لي ريجيم دي نوتر، كيفاش كنا نميزوا ما بين لي ريجيم دو نوتر. غنحاولوا حنا في هذا الدرس نتطرقوا الانواع ديال لي ريجيم دي نوتر. غنحاولوا نديروا سلسله، يعني 3 الفيديوهات وكل فيديو يكون في نوع ديال لي ريجيم دي نوتر. نبداو بالريجيم العامي اللي كيتستعمل في المغرب بارتو ومعروف اللي هو تي ريجيم تي اللي خاصنا نعرفوا المعنى ديال الحروف، الحرف الاول والحرف الثاني في هاد المنظومه. قبل كل شيء خاصنا نعرفوا انه لي ريجيم دي نوتر 3 انواع: تي اي تي و تي ان. الحرف الاول عنده علاقه بلا ميزالاتير ديال الترانسفورماتور مع النوتر، والحرف الثاني عنده علاقه ما بين لا ميزالاتير تاع لي ماس ولا الكاركاس تاع الانستالاسيون ديالنا كلها. نشوفوا واحد المقتطب في الفيديو اولا في الدرس نشرحوه على هاد الانواع ديال لي ريجيم دي نوتر اللي غنطرقوا في كل فيديو كما قلت الدرس بوحدو. حنا في هذا الدرس غنطرقوا للتي. خليكم معايا. او بونus ولا حاجه زوينه غنزيدوها حنا في الفيديو، غنخرجوا الشونتي، غنخرجوا البراتيك، وغنمشيو نشوفوا لي زانستالاسيون غيال كيفاش كنميزوا في وسط ديال لا ستاسيون ولا ديال البوست، وسط البوست على هذا النوع ديال لي ريجيم. وما نساوش بانه الا كنهضروا على لي ريجيم ديال نوتر كنهضروا على لا زون ديال الترانسفورماتور، يعني البوست ديال الترانسفورماتور. هنا كيتبين لينا اش من ريجيم عندنا. نتلاقاو جميعا. كما شفنا في المقدمه لي ريجيم ديال نوتر اولا لي كونيكسيون ديال لي نوتر عندهم علاقه مع لاطير، عندهم علاقه بلاطير. دونك اللي خاصنا نعرفوا انه لا ديستريبيسيون دو لا باس طونسيون اولا لا ليزون ديال لي نوتر ولا ديال لاطير ديال الباس طونسيون كتتم على 3 الاشكال. سون 3 ديفيرون فاسون كما كيقول الدوكيمون، انه تي والتي ان والاي تي. اللي خاصنا نعرفوه حنا هو اشنو معنيت كل حرف من الحروف المذكوره. نرجعوا للجدول المبين. هذا واحد المبين مبسط كيبسط لينا الامر. هو الحرف الاول عنده علاقه بالراكوردمون مع لاطير. حنا كنقولوا غنشوفوا بواحد الشكل باش نفهموا مزيان. حنا كنقولوا تي يعني النوتر اللي عنده علاقه بترانسفورماتور، النوتر اللي عنده علاقه بالترانسفورماتور واش راكوردي على لاطير، واش ملصق مع لاطير، واش لي لاطير او ايزولي على لاطير الا كان اي لانه حرف اي ايزولي، او لا نعاودوا للتي انه راكوردي لاطير. سكيل فينا هو شنو كيعني انه يا اما كيرتبط بلاطير او لا ما كيرتبطش بلاطير. دونك هذا ترانسفورماتور من جهه الترانسفورماتور النوتر ديالو واش كيرتبط بلاطير او لا ما كيرتبطش بلاطير. الا كان حرف تي هي اللي باديه دونك النوتر كيرتبط بلاطير، الا كان الحرف اي هو اللي بادي كيعني انه ما مرتبطش بلاطير. نرجعوا للكوتي اوتيليزاتور، يعني نرجعوا للكاركاس ولي ماس ديال لي زاباري اللي عندنا في لانستالاسيون. هاد لي ماس تاع لي كاركاس واش لي ديريكتومون لاطير دونك تي اولا ان لي ديريكتومون للنوتر. هادي نفهموها فاش نولي نهضروا على في الفيديو ديال تي ان. حنا نقتصروا على الاولى
نقتصروا على الاولى تي تي. عندنا النوتر ديال الترانسفورماتور، عندنا النوتر ترانسفورماتور لي على تير، وعندنا لا ماس ديال لانستالاسيون اللي عندنا كلها لي لا تير. دونك الحرف الاول كيعني النوتر لي على تير، والحرف الثاني كيعني لا ماس لي على تير. دونك لا ماس يمكن تكون لي على تير، يمكن تكون لي النوتر ماشي لا البوي دو تير، تكون لي النوتر. هذه نكتشفوا بشويه باش ما نتلفوش، خلينا حاجه بحاجه. قلنا لي ريجيم دو نوتر تي تي اي تي تي ان هما ثلاثه اللي كاينين، وريجيم دو نوتر تي تي سو ريجيم دو نوتر سينيفي كيعني بانه النوتر على تير كوتي ترانسفورماتور دو ريسبونس، يعني كوتي ترانسفورماتور لو نوتر ملي لا تير، كناخذوا النوتر وكنبرونشيو في لا تير، يعني كنديو البيكي دو تير مفهومه. والنوتر على تير يعني النوتر لا ماشي النوتر، يعني النوتر على تير كوتي يوتيليزاتور. لا ماس هذا خطا في البي دي اف. في الكوتي ديال اليوتيليزاتور الكاركاس لي على تير. دونك الا اكتشفنا نكونوا نكتشفوا هنا، ما نقولوش نوتر على تير كوتي يوتيليزاتور دوزيام تي، بل لا كاركاس ولا لا ماس ديال لوتيليزاتور، يعني كوتي لوتيليزاتور ثلاجه، فران، ماكينه، موتور، بومب، كلهم لي على تير. Connexion de neutre en régime TT. Le régime TT est celui de la distribution basse tension en France, حتى في المغرب, associé à nos disjoncteurs différentiels. هنا خاصو يكون عنده علاقه بالديفيرونسيال. دونك هنشوفوها ملي نرجعوا نناقشوا اونصومبل. فاش نناقشوا مع بعضياتنا نعرفوا بانه من اهم من الاساسيات اللي خاصهم يكونوا في الريجيم دو نوتر تي تي ان ديجونكتور ديفيرونسيال. وهذا الديجونكتور ديفيرونسيال هو اللي كيحمي لانستالاسيون. قلنا لا الكاركاس دي زاباراي كوتي يوتيليزاتور الي على تير هي اللي شفنا هنا. Aussitôt qu'un défaut d'isolement, masse reliée à la Terre qui entre en contact et en phase survient, elle doit avoir coupure. C'est le coupure le premier défaut. هنا عندنا أي تماس ما بين الفاز ولا تير، ما بين لا فاز ولا تير via l'interrupteur différentiel اللي عندنا خاص يقطع. دونك سي لو بروميير ديفو. فاش كنقطعو هنا نرجعو ونناقشو انصومبل. مرحبا بكم تاني معنا. بلا شك دابا كلشي كيعرف كيفاش يقرا دوك لي دو مون اللي كيكون عندنا تي تي اي تي تي ان، ولينا كنعرفوا بان الحرف الاول عنده علاقه بالترانسفورماتور والحرف الثاني عنده علاقه بلي ماس. الا قلنا ترانسفورماتور يعني لا بارتي نيوتر ديالها بعلاقتها بلا تير. هذا كان في لابارتي الاولى ديال الفيديو ديالنا اكتشفناه جميع، واكتشفنا بانه ريجيم دو نوتر تي تي عنده علاقه بلا بارتي بالديفيرونسيال. يعني ضروري علينا نديرو الديفيرونسيال في لانستالاسيون ديالنا. هاد الشيء غنمشيو نشوفو اون براتيك في واحد ليكزامبل ديال واحد لوزين، وندخلو البوست ترانسفورماتور ديالو ونشوفو كيفاش دار الميزالاتير وواش فريمون احترم لي نورم ديال الميزالاتير ديال تي تي. ونبغي نذكر بانه لا ميزالاتير ما كيحميناش من الصعقه الكهربائيه بقدر ما كتحمينا لا ميثود ديال الطرافاي ديالنا، كيفاش كنخدمو حنا في لي زانستالاسيون. واش كنحترمو لي زو بي اي، يعني لي زيكيبمون بروتيكسيون انديفيدويل. واش كنلبسو لي ليغون ديالنا، واش كنلبسو لي كاسك ديالنا، واش كنلبسو لي بلوز ديالنا، واش عارفين بانه لي ليغون فيهم ديال 1000 فولت، فيهم ديال 600 فولت، فيهم ديال الميكانيك، فيهم ديال الالكتريسيتي. لي زو بي اي يعني الماتيريال اللي كنخدمو به واش ايزولون ولا ماشي ايزولون، واش كنركبوا لي بليكسي غلاس، لي باليزاج. هادشي كلشي شفناه في الدرس ديال لابيليتاسيون. كنتمنى الاخوان انهم ما ينساوش هذه القضيه وما ينساوش هذه النقطه، لانها نقطه مهمه جدا، هي اللي كتحمينا جميعا كدي تكنيسيان. لان خطر الكهرباء ولا الصعقه الكهربائيه موجود ومحتمل وحاضر بقوه. دونك لو فيت اننا ما ناخذوش معنا الحيطه والحذر يكون تهور منا. هذا بوين في الديفيرونسيال. دونك ما نساوش ونمشيو جميع نتلاقاو في الشونتي ونشوفوا نوتر كليون ولا الكليون لوزين اللي نشوفوا ليكزامبل ديالنا واش احترم فريمون لو ريجيم ديالو تاع تي تي. مرحبا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كما شفنا دابا، كما شفنا في الدرس خرجنا البراتيك
ندوزو نشوفو في الشونتي اشنا هو الريجيم دو نوتر تي تي. هنا عندنا علاقه بالترانسفورماتور كما قلنا باس طونسيون باش كيخرج عندنا النوتر. هنا عندنا لا سورتي ديال لي كابل ديالنا. شوفو فين هما لي زونطري، هاهي لونطري تاع المويان طونسيون. هنا عندنا لا سورتي ديالنا بريفابريكي بلي جو دو بار، هنا كتخرج لا سورتي ديالنا. هنا عندنا لا ليزون ديال لاطير، الكابل الاولاني عنده علاقه بالكوندونساتور اللي يمشي للكومبونساسيون افيد، وعندنا واحد ديبار تاع لاطير، هذا ديال لاطير كيجي لاطير دي نوتر. هادي دابا لاطير دي نوتر، عندنا لاطير دي نوتر كوين الاولى تاع الترانسفورماتور الاولاني، وعندنا لاطير دي نوتر تاع الترانسفورماتور الثاني. هادي درناها غير بور رونفورسي لاطير، فاش عندنا البوي دو تير طاحت لا فالور ديالها رونفورسيناها، هادي رونفورسينا للبوي الاولاني. هنا عندنا لا ماس، هادي كما كنشوفو لاطير دي ماس، سكيل في لي ماس اللي عندنا في لانستالاسيون كلهم لي ماس. فيما كاين لي ماس ميتاليك، اي حاجه عندها لا ماس ميتاليك، لا ماس وحنا غاديين نرجعو. دونك عندنا بوي دو تير دي ماس، هادي باريت كوبور. علاش؟ باش الا بغينا نحلوها بلا نعبرو غير لي بوي لا فالور ديال البوي ديالنا حنا، هادو هدا فيهم جايبه من البوي. هادي حتى هي رونفورسينا بها، هذا رونفورسينا بها لو بوي. فاش كنعبرو لا فالور كنبقاوها طايحه كنضطرو اننا نزيدو رونفورسيو. دونك هذا هو الريجيم تي تي، فاش كيكون عندنا بوي حفره ديال لاطير دي نوتر، وكتكون عندنا بوي وحده اخرى او حفره ديال لاطير دي ماس. دونك عندنا تير دي ماس وعندنا تير دي نوتر، كل وحده فيهم معزولين. مي الفرق ما بين تي تي والاي تي، الاي تي اللي غنشوفوه من بعد، هيتزاد عندنا واحد العامل، واحد الكومبوزون جديد هنا كيتسموا الكاردو. دونك ما نشوفوش دابا من بعد. دزنا من لابارتي ديال لي ريجيم دو نوتر، وقلنا ريجيم تي تي من بين اهم الاشياء اللي خاصو يكون يحترمها هو الديفيرونسيال. دونك اوبليغاتوار عندنا الديفيرونسيال خاصو يدار. نشوفوا هنا واحد ليكزومبل، شوفوا واحد ليكزومبل كوم كوا انه خاص هنا البرانسيبال عندنا يكون فيه ديفيرونسيال. هذا سي ان رولي ديفيرونسيال اللي كيقطع لينا هاد الديجانكتور دي بروشابل اللي سميتو ديجانكتور جينيرال ديال الترونسفو. اون فوا كتكون شي فويت نرجعو نشوفو نحيدو، نشوفو كيفاش يمكن لينا نقراو او نيفو ديال هاد القضيه ديال الديفيرونسيال. هنا كاع لي ديبار عندنا فيهم ديفيرونسيال. ديجا عندنا واحد ديجانكتور قاطع هنا. دونك شاك ديجانكتور عنده البوبينه ديالو، كل ديجانكتور فيه البوبينه ديالو اللي كيتحكم فيها. قلنا هاد الديفيرونسيال، دونك اي فويت في كورون خاص ديجانكتور يقطع. دونك وهنا كنهضر على تي جي بي تي كلها، يعني من لاريفي ديال الانستالاسيون ديالنا. الا كان عندنا شي ديفو بحال هذا، هنا عندنا ديفو كيما كنشوفوا هنا عندنا هادي ما فيهاش ديفو، هادي فيها ديفو. هادي طونكو ديتيكتور ديال الديفو قطعت لنا على الديبار اللي فيه الديفو. اللي بغيت نقول لكم هو انه كاع لي ديبار خاصهم يكونوا بروتيجي ديفيرونسيالمون. كاع الديبار هادي بما فيهم لا تيت ولا الديجانكتور تيت ديال لارموار ديالنا خاص يكون عنده الطرد. هنا سي بي اس 4 اللي عندها علاقه، نبغي نوريكم الطور، نشوفوا الطور. نحاولوا نحلوا هذا الباب، باش نشوفوا كيفاش كيتقرا هذا الفويت. هنا كنشوفوا الطور اللي ريسبونسابل على الفويت كورون اللي هضرنا اليوم. دونك هذا سي ان طور ديفيرونسيال، هو اللي كيقرا الفويت كورون او نيفو ديال الديجانكتور اللي عندنا، او نيفو ديال الديجانكتور اللي عندنا كيعطي لوردر السي بي اس 4 او الرولي ديفيرونسيال. دونك
كيطيح لنا التيجامتو في الوقيته اللي كيكون فيها الفويد كولون. دونك هذا هو ريجيم تي تي اللي فيه الديفيرونسيال ضروري خاصو يدار. نرجعوا للخاتمه ونتلاقاو جميع. كنظن دروك انا كلشي ولا عارف شنو هو الريجيم دو نوتر دي تي. بينا كيفاش نقراو لي مو، كيفاش نقراو دوك الحروف، كيفاش نميزو ما بين تي تي و اي تي و تي ان. بينا لانستالاسيون الكتريك في الشونتي دون لا زون رياليتي. بينا تيوريكمون او لا ايتي تيوريكمون كيفاش كنميزو ما بين لي ريجيم، وعطينا شنو اللي خاصنا نعرفو او نيفو ديال هاد الريجيم تي تي، ونعرفو شنو هو اهم عامل في الريجيم ديال تي تي. الا كنا نخدمو بتي تي نحترمو الديفيرونسيال. حاولت نكون بسيط مختصر، ما دخلتش في لي ديتاي بزاف باش ما ناخدوش بزاف ديال الفيديو. نتمنى الحاجه اللي ما فهمتوهاش تسولوا في لي كومونتير، وكما قلت ديما رحم الله عبدا علم علما فعلمه، وحتى البارطاج داخل في عمل الخير حتى هو. جيمو كومونتير وبارطاجوه معنا الفيديو للاخوان اللي مازال عندهم لبس في لي ريجيم، وتسناونا في النوع الثاني في لي ريجيم دي نوتر اللي هو تي ان شاء الله في الاسبوع المقبل. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للمتابعة.